بابا ماتش مصر والسنغال بكره. لو جاي تتكلم في فلوس او جاي عايز تاخد العربيه تروح بيها مفيش منه ده. يا بابا بقول لحضرتك ماتش مصر والسنغال بكره، هتكون جاي ليه يعني؟ ما اكيد عايز فلوس عشان تنزل مع اصحابي. وعلى ايه يا حبيبي؟ وعلى ما كده كده هنخسر، هتروح تاخد فلوس تتفرج على الماتش وتيجي زعلان، وعلى ايه؟ حاجة اللي بتقوله انت مش مصري ولا لا؟ مصري هتكسب ان شاء الله بكره وهتكسب فرق ثلاثه كمان. ماشي يا سيدي، عايز تاخد من الفلوس لما مصر تكسب بكره، لو كسبت هديك 1000 جنيه، بس لو خسرت قسما بالله لمده شهر ما اشوفش وشك تقول لي جنيه. حلو ده، ما بتكسب. ماشي موافق يا بابا، بس عايز دلوقتي 50 جنيه عشان انزل احلق. حارس اسطوري مش هنخلص، هي فلوس وخلاص، ليه 50 جنيه كتير؟ كنت بحلق ب 20 جنيه شعر ودقن وفوطه سخنه وفوطه ساقعه. احنا بقول لحضرتك اقل حاجه 50 جنيه اصلا. اقول لك على فكره حلوه؟ تعال، انا امبارح لسه متفرج فيديو على اليوتيوب، جاي فتح لي لابنك ب 5 جنيه بس، تعال. كده يلا رسم شعري. لا مش عايز. ال 11 سنه اللي انتوا شفتوهم دول اجمل رد فعل لفيديوهاتي واجمل نتيجه فيديوهات اللي عملتها. انا مش عايز الفيديوهات اللي عملتها فلوس، مش عايز منها شهره او الناس اللي هتقول ان المنظر ده شهره اصلا. لا، ناس كتير قوي ممكن تتشهر، تبقى بتعمل حاجه غلط او بتعمل حاجه مسيئه وتتشهر. فالمنظر ده بجد شكرا جدا لزوجة حجي، وعاش قوي لزوجة اللي خاربين الدنيا.